سيداتي سادتي، السلام عليكم، مرحبا بكم. Mesdames, messieurs, bonjour, bienvenue à ma chaîne. Bon, نخليو هادو يهضروا، on va leur répondre. على هنا ils essayent de se justifier, mais حنايا on n'a rien oublié. On va leur répondre واش كانوا يهضروا auparavant. اسمعوا. قال بانه كان يقصدك انت بالتاكيد، وقال على بالهم، على بالنا نهضروا الخطرة الجاية نجبد اسماء. تكلم ايضا على لاعبين اللي ما لحقوش هما النصف نهائي. انت لحقت نصف نهائي سنة 1982، je pense que موش لا، لحقت 1982، لحقت نصف نهائي كاس افريقيا امام غانا. وعلي mondialiste. Alors علي مونديالي، علي ما لعب aucun match Coupe du Monde. 82 كان في la liste parmi les 23، كان قاعد في les gradins، هذه باش تكونوا على بالكم. و deux finales، demi-finale Coupe d'Afrique ما لعبش تانيك. يا اخي على بالكم باللي لعب deux matchs officiels uniquement comme remplaçant. و rappelez-vous du match وين on a failli perdre، كي دخل هو يلعب contre la Guinée، on menait 3-0، وكي دخل هو on a encaissé deux buts parce qu'à chaque fois il perdait le ballon au milieu du terrain، هما يطلعوا يماركيو. Bon, حنا ne prenez pas les gens pour des cons, on n'a rien oublié, d'accord? Bon, on continue. نعم، مونديال، معليش، يعني ما ندخلوش، ما نهضروش على هذه الامور. انا حبيت بك تعليقك على ما سمعت باختصار، لانه مانيش حاب نقعدوا في هذه، لانه هذه لا تفيد كره القدم الجزائرية، وكاين ناس مرضى نفسيا راهم يستناو غير هذه، واش قال بالماضي، او يستناو. ماشي مرضى نفسيا، انتوما اللي مرضى نفسيا، parce que انتوما اللي حطمتوا الفريق الوطني. بديتوا votre haine تبعتوها في les plateaux تاعكم من 2004، après le mondial 2014، وانتم تبعتوا السم تاعكم sur les joueurs professionnels et même sur les entraîneurs. هذاك الوقت هاليلوزيتش، ومن بعد انتوما vous avez poussé باش يروح غوركيف. واقيلا تنساو، حنا ما نساوش. وزدتوا حطمتوا la fédération واللي elle était gérée comme une grande fédération niveau mondial، وين طحتوا على روراوا matin soir. حنا ما نساوش. Alors نكملوا. الشيخ واش ي répondre بالماضي، هذه ما تخدمش كره القدم. واذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. كاين الناس راهي تدي الهضرة، mais معليش. هذوك الناس قولوا لهم حسبي الله ونعم الوكيل، وما نسمح لهمش لليوم القيامة. نعمل وكيل عليك يا بن الشيخ، انت اللي كنت تحطم في les joueurs وفي l'équipe nationale. حنا on vous contre-attaquait, c'est tout. هذا ما كان، كنا نقولوا الحقيقة حسب واش كنتوا تقولوا نتوما. حنا كنا نقولوا on vous combattait، parce que نتوما اللي بديتوا la guerre، وانتوما اللي على جالكم l'équipe nationale ما راحتش المونديال 2018. نكملوا. ويخلصوها غالية باذن الله ان شاء الله، اللي راهم ينمموا هذوك هما النميمة. النميمة نتوما، parce que حنايا كنا نهضروا الحق، وكنا نهضروا حسب واش تهضروا نتوما، on vous répondait. النميمة نتوما اللي كنتو ديروها، وين كنتو تحطموا l'équipe nationale et surtout les joueurs، ومحرز ما خليتولوش. بالماضي c'est un entraîneur. دوك نجيك bien comme il faut. قبل ما يجيب الماضي الفريق الوطني، كنت كي نحلل و en présence de Rachid et de Hussein et de tout le peuple qui nous suit. تعلم تهضر، tu sais même pas t'exprimer. كان الفريق الوطني في طريقه اللعب كارثة. كارثة انتوما درتوها. 2014 نهار خرجنا من المونديال، كانت l'Algérie l'une des meilleures équipes au monde, je sais ce que je dis. ومن بعد relève غوركيف حكمها، ولا نلعبوا تيكا، ولا نلعبوا كيما برشلونة، le tika، راح لي le mot. On jouait un jeu collectif, on gardait le ballon jusqu'à في les matchs كنا نديرو plus de 60% وين le ballon غارديوه. Vous avez jamais laissé tranquille les joueurs et son entraîneur. كانت l'équipe nationale تربح بالستة وبالسبعة، وكنتوا تقولوا ah non, l'équipe لعبت مع une équipe faible, ceci, cela. احنا ما نساوش. كنت نهار تكلمت قلت عندنا مشكل، ça fait quelques années اللور. تقريبا. 4 سنوات. باش نلحق نجاوبك. نعم، تفضل. كنت نقول باللي عندنا مشكل في l'axe central، والشعب الجزائري كاع شاهد، وكنت نقول l'arrière droit هذاك الوقت كان زفان، de temps en temps هو اللي يلعب. عندي Mais surtout beaucoup plus. زفاني il a fait des grands matchs. نتوما اللي حطمتوه، طحتوا عليه sans pitié باش تدخلوا un joueur تاعكم باش يلعب، تنحيو زفان وتلعبوا un local. Nous sommes pas dupes. زفان وما كانش في ال forme اللي لازم. قلت عندنا مشكل تم. كي نقول المشكل تاعنا l'axe central ولا l'arrière droit في Le problème تاع l'axe central اللي كتقول، c'était بالقروي qui faisait à chaque fois des conneries، des erreurs، ويتماركيو des buts. Alors ferme-la. من في فايده الجزائر، في فايده فريق. موناي فايدة الجزائر، toi فايدتك انت باش تعمر جيابك انت. Tu n'as rien à voir, tu as aucun amour pour ce pays. ما تحسبش الراس راقدين وما يعرفوكش. الوطن هكذا. صح. هذه وحده. من بعد روح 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 روح، من بعد تكلمت على ال milieu terrain. وكاين كاين passage. خلينا نارنا بلا passage. انا يصح مع ربي سبحانه والضمير. احكي. والله غير اقسم بالله، vraiment des fois والله غير ما نصيب نضحك، ما نصيب الضمير. انت عندك ضمير؟ On avait un milieu de terrain royal. كان بن طالب وطايدر، كنتو طايحين عليهم، surtout طايدر، ماش عارف واش دار لكم. كان يلعب في l'Inter de Milan، n'oubliez pas ça. كان يلعب في l'Inter de Milan، وطايدر كان يلعب comment il s'appelle، راح لي اسمه، كان يلعب في توتنهام ومن بعد وين راح؟ راح لشالك. بن طالب، voilà، بن طالب. كانوا يقولوا هادويا c'est pas des grands joueurs. كملوا كملوا. كنا نربحوا 7 6 0، كانوا يقولوا non. Moi, on tient pas compte de ça parce que ce qui est en face, c'est faible. Avec ma conscience, je suis tranquille quand je dors. كي كنت نقول milieu terrain اللي عندنا ما يليقش الفريق الوطني. طالب طايدر. كاع بزاف ناس كانوا يقولوا واش حاسب روحه، خيط الكره، عطى. تعرف علاش كانوا الناس يقولوا خيط الكره؟ Parce que انت ضربت البيرو وقلت je suis le meilleur joueur، انا هو number 1، je suis le meilleur joueur en Afrique، je suis le meilleur joueur en Algérie. هم كاين les vidéos، hein، d'accord، on n'oublie rien. و les vidéos، حنا la preuve تاعنا les vidéos، كاين، غير ما تكسرش راسك. عرفت شكون بالعربيه اخترع الكره ولا مخترع كرة القدم. اخترع كره القدم. كنت تقول je suis le meilleur. تقول milieu terrain ماشي الدور اللي يفيد الفريق الوطني. طايدر، بن طالب، je n'ai rien contre les personnes، انا je respecte les hommes، mais sur le plan شوف، tu n'as rien contre، كنت طايح عليهم matin soir، كنت تصيب السم تبعتو عليهم. Ne prends pas les gens pour des imbéciles يا راجل. Technique، je donne mon avis لان ما Tu donnes ton avis technique, tu connais même pas les joueurs. Quand tu parles de tu ما نهضرش على l'équipe nationale. Quand tu parles في les clubs، tu sais même pas citer les noms. تقول له هذاك الكحل وهذاك مش عارف ال numéro كذا وكذا. Tu connais rien dans le foot بكل صراحة. De l'équipe nationale، on doit donner notre avis. Supporter في الشارع يمد رايو، مليح ماشي مليح، mais رايو. كنت نقول هذا الشيء، الحق وين تغيروا هذا ال milieu terrain. ما راحوش كاع la CAN. صح، كنت تقول. تغيروا les milieux terrain parce que بن طالب كان blessé وطايدر il manquait de temps de jeu، و le jeu كان هذاك راح لكندا. N'oublie pas، في le jeu canadien et le jeu européen، c'est différent. Donc بالماضي il a préféré ramener في بلاصتو، et c'est normal، في بلاصتو بن ناصر. بن ناصر c'est un jeune de 21 ans وراهو super forme. D'ailleurs، la preuve، خرج meilleur joueur en Coupe d'Afrique، d'accord. لك واحد الوقت بونجاح كانوا يلعبوا فيه الا 15 minutes. 10 دقائق. 10، c'est ça، plus 5 minutes، 10 minutes. كان بونجاح يلعب 10 دقائق parce que كان اسلام كان يطرطق، كان chaque match يماركي، d'accord، voilà، c'est pour ça كان يلعب 10 minutes. ولا 15 minutes. كنت نقول لك هذا يلعب مليح بالون، وعلاش on lui donne 10 15 minutes؟ بالعمري. بالعمري في l'axe central. جاز معنا هنا في البلاط. بالعمري في l'axe central. بالعمري on le faisait pas jouer parce que كان في ال championnat algérien وكان يدير des erreurs، او كي راح l'Arabie saoudite il est devenu bon. كان ي faisait beaucoup d'erreurs défensives، c'est-à-dire كان يتاكلي، يجوي très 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 athlétique. Donc quand un joueur هكذا dans la défense où il joue يعني avec force et acharnement، il peut te ramener un penalty. انت ما تعرف والو يا بن شيخ. بالعمري il a évolué في السعوديه. كنت نقول لك c'est un joueur تاع خشانه درديك وكذا، ما يوليش اللور، il nous faut هاد le joueur يا اخي هكذا. والناس. اني جاي بالعقل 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 رضوان، هادو ما كاع. فغولي. نهار قلت لك ما من تاع رضوان. قلت لكم هنا فغولي لو كان يديروا milieu terrain، قلت كاش يلعب قلت لك يلعب milieu terrain، ولعب milieu terrain وجاب فايده للفريق الوطني. لا، ماشي غير هذه، ما كيعطى. فغولي كنتو طايحين عليه matin soir. تنسى يا بن شيخ؟ ماشي كنت تقول فغولي خلاص طاب جنانو، فغولي خلاص ما راش يلعب en Angleterre كي كان في ويست هام، ما خلاص فغولي c'est vieux، on change de page. فغولي ها نسيتو واقيل؟ كنتو تقولوا فغولي c'est terminé، راح، c'est bon. Y avait un فغولي كي كان يلعب en Espagne، le فغولي تاع l'Angleterre راح، y a plus rien. نسيتو ها؟ اني جاي، ما تقطعنيش، بالعقل رضوان بالعقل، رانا نقصرو، رانا مرتاحين، climatisé، tout est bon. نهار عطال كان في D2، division 2 مع البارادو، نهار تكلمت قلت عطال لازم يزيدوا الفريق الوطني، قال لك هدايا يا مهبول يا مزيان، ما قالوش يضرب حاجة اخرى هكذا. و insist يت هنايا ولعب match amical ومن بعد زدنا تناقشنا فيها. استنى دوك نفهمك عطال، la différence entre زفان عطال. عطال c'est un joueur offensif، plus offensif que défensif. في la défense زفان خير من عطال، d'accord؟ Voilà، عطال il est bon في les offensives، في les attaques. C'est pour ça دركا هو يلعب ailier gauche او يلعب ailier gauche في نيس، ailier droit، pardon، ailier droit في نيس. En défense، mille fois mieux que lui زفان. هذا البلاطو وقلت يلعب باذن الله ال match officiel هكذا، من D2 طلع لعب عطال، وراك تشوف وين يلحق عطال. بوداوي. بوداوي كي تكلمت عليه وقلت لي est-ce que يلعب ليه، قلت لك يلعب ne serait-ce 15، 20، 25، tout dépend de l'entraîneur، c'est pas lui d'en décider. اليوم بوداوي دخل الحمد لله Coupe d'Afrique، لعب شويه، لعب مع la Tanzanie كاع ال match، il a donné satisfaction. 19 سنة تروح كان. اليوم راح Coupe d'Afrique. Le problème، c'est pas بوداوي، le problème، c'est toi. كنت طايح على joueurs sans pitié، les محرز، les مندي، les بن طالب، les comment il s'appelle، Il y en a plein, plein. Tu faisais que critiquer. Tu t'arrêtais pas de critiquer. Et maintenant تقول كنت نهضر الحق. Non, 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 non. Jamais. ما كنتش تهضر الحق. C'est toi justement qui est si tu veux, tu portais justement السم تاعك contre ces joueurs. On n'oublie pas يا بن شيخ، on a toutes les preuves. اليوم بوداوي se retrouve ويسينيا في نيس. مع قبل ما يدير la liste قلت باللي نتمنى باش بوداوي يديروا parmi les 23، لانه كان غير يروح ي participer في la phase finale. Donc حنا باش ن répond يو لك على la vidéo هادي، زعما c'est une contre-attaque contre les gens qui parlaient de toi. Bien sûr، كنا انا personnellement كنت ندير les commentaires عليك sans pitié وكنت نهضر عليك parce que vous avez tout fait pour stigmatiser les joueurs professionnels. D'accord؟ On n'oublie pas. مالا اكو سمعتو، انا j'ai répondu لهذا السيد واش كان يهضر، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.